الدنيا ما وسعتنيش، بس ناقصة فرحتنا، بس والله ناقصة، لأنها على دم الشهداء أولاد غزة، والله على دم أولاد غزة. وأنا بتشكر المقاومة جميعها، بتشكر السنوار بحاله اللي طلع ابني من هالألسر اللي هو فيه، والحمد لله رب العالمين. أنا بحمد رب العالمين إنه الله فتش أسر ابني، فرحني وانطاني يعني الفرحة الكاملة، يعني بس ما يعني ناقصة كثير، ناقصة عنا. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.